حاكم الشوكه كما العماري، كش واحد خدم كما العماري او حاكم الشوكه راه مريض، كش واحد قضى عليه ما يروحوش. غادر الحياة في صمت مثلما غادرها عديد من الفنانين الجزائريين الذين لم يختلف وضعهم كثيرا عن وضع الراحل بعد تهميشهم. محمد العماري من مواليد 1940 بالجزائر العاصمة بحي القصبة العتيقة. بدأ مشواره الفني في سن مبكرة عرف بأسلوبه المميز في الغناء، فشكل نجومية منفردة خلال سنوات الستينات والسبعينات. مسيرته الفنية حافلة بالأغاني الناجحة، جاوز عمرها 65 سنة، تعامل فيها مع ألمع الكتاب والملحنين منهم محبوباتي ومصطفى لمين بشيشي. غنى كذلك جزائرية ورانا هنا. والدنيا ما زالها طويلة، رانا هنا رانا هنا احنا هنا. لم تعد اليوم موجودا أيها الفنان الكبير، روحك انتقلت إلى رحمة البارئ، تركت لنا رصيدا فنيا لامعا غنيت فيه للجزائر وفلسطين وإفريقيا نابذا العنصرية والتفرقة، فألف رحمة تتنزل على روحك. Just